أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار ما شاء الله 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 واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله بارك الله في صوتك. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ولله ملك السماوات والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله بارك الله اللهم احفظك. لآيات لأولي الألباب.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي ما شاء الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب بارك الله في عمرك. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت سبحانك فقنا عذاب النار الذين يذكرون الله سبحان الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا اللهم بارك في صوتك وعمرك يا شيخ. ما شاء الله. سبحانك
ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ما شاء الله. وما للظالمين من أنصار وما للظالمين من أنصار ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زد وزد. ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ما شاء الله. سبحان الله يا شيخ. ما شاء الله. जितना जोर आप लगा रहे हैं इतना स्पीकर से ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته الله. ما شاء الله يا شيخ. اللهم بارك في عمرك وصوتك. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ما شاء الله. ما شاء الله يا شيخ. بارك الله في عمرك وفي صوتك. ما شاء الله. وما للظالمين من أنصير ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا
مرة أخرى يا شيخ. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ما شاء الله. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم اللهم بارك في عمرك وصحبك يا شيخ. بارك الله بارك الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله يا أستاذ. وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم زد فزد يا شيخ. إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة سبحان الله ما شاء الله إنك لا تخلف الميعاد الله أكبر الله أكبر لا والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بارك في عمرك ورسولك يا شيخ اللهم فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد ما شاء الله وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا مطر ما في القبور أفلا يعلم إذا مطر ما
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.